مرحبا بكم في الفيديو الرابعة من بريزونتاسيون لا دوني اون طونك فالور. دونك شفنا في الفيديو السابقة لا فيزيون سيستيميك دو لا دوني في الجري هذه اللي فيها 5 ديمونسيون دو لا دوني، لا ديمونسيون انفورماتيك فونكسيونيل ايكونوميك ريغلومونتير سوسيال، وفيها 4 فاكتور ولا 4 زيتاب نتاع التريتمون دو لا دوني: collecter, préparer, modéliser, analyser, capitaliser. خذينا plusieurs exemples وفهمنا اللي راهو الفورماسيون اكتويال نتاعنا اللي سونتري سور لو فولي تكنيك هذا. الوغ كو في الواقع وقت اللي باش تتخرجوا وتدخلوا تخدموا على دي لوجيسيال vous allez être confronté à plusieurs autres dimensions. دونك هذاك علاش وقيت باش نوسعوا من البيريمتر كونسيبتويال اللي نفهموا به الدوني ونخدموا به الدوني باش نجموا نعملوا دي لوجيسيال دو كاليتي اللي هما يجاوبوا على لي بوزوان نتاع الواقع. لانه كان نعملوا الموديليزاسيون كامل فولي تكنيك بعد الفونكسيونيل يدخل ما يلقاش بلاصتو في الموديليزاسيون اللي نحن عملناها. ليكونوميك تجي دي زيكزيجونس ايكونوميك ولا ريغلومونتير نلقوا روحنا ما خذيناهمش بعين الاعتبار. بي اون تيوري tous les facteurs de la donnée sont porteurs de la même valeur. Donc تشوفوا لهنا الجري هي نفسها. لهنا باش ندخل بكم للوتي اللي نسميه باسان دي فالور ولا احواض القيمه، هما الفالور انفورماتيك، الفالور فونكسيونيل، ايكونوميك، نفس لي فالور شفناهم في الجري هما بيدهم مع نفس لي زيتاب دو تريتمون. هذوما في التيوري يعني في الواقع نتاع لي سيستيم دانفورماسيون المعلومات الانواع الكل عندهم نفس القيمه. تشوفوا لهنا ماخذين كل وحده ابوبري لو 1/5 تاع الاسباس. باهي هذه اون تيوري. اون رياليتي سوسي ني جامي فري. باهي هات نعملوا توا انيماسيون للوتي هذايا. سي ان اوتي معناها مبني على ان جراف دو فيزواليزاسيون توبوغرافيك هاكا تشوفوه توا باش نعمل بيه اون انيماسيون باش نقرب لكم الصوره. يا سيدي شوفوا توا احنا لهنا في انيتا تيوريك اللي لي ديمونسيون نتاعنا كل واحده ماخذه نفس القيمه ونفس لامبورطونس. انا يقول قايل انا ككونسيبتور لوجيسيال نجي نديفلوبي يلزمني نعمل موديليزاسيون نتاع البروبليماتيك ميتيل باش نعمل لها لوجيسيال، نعطي نفس القيمه للكوتي تكنيك للكوتي فونكسيونيل ايكونوميك وانا ماشي. باهي هذه في التيوري. لكن في الواقع لي ديمونسيون يتحركوا. شوفوا لهنا الباسان هذايا يتحرك، ينجم يزيد يتحرك اكثر، يزيد يتحرك اكثر ويأثر في اللي ديمونسيون الاخرين. شوفوا الديمونسيون هذه قداش ولت مهمه. هذه اكزامبل تنجموا تلقوه في الواقع. شوفوا لهنا ان سارتان نيفو. شوفوا لهنا الديمونسيون هذه وين تدخل وتأثر في اللي ديمونسيون الاخرين. الديمونسيون تكنيك اللي تشوفوها لهنا تشوفوا اللي هي بيدها تولي محصوره في النيفو هذا. دونك تشوفوا نحبكم تفهموا ولا تستوعبوا الدوني في الدومين انفورماتيك كوم ايتون ان باسان دو فالور ديناميك يتحرك. تشوفوا معناها ما هوش حاجه ثابته ولا حاجه متساويه. كل مره وفي كل سيتوياسيون كل لوجيسيال كل كليون وكل وضعيه وكل استوريك وكل بلاد عندها دي ديمونسيون اقوى من دي ديمونسيون اخرين. دونك اللي تشوفوا فيهم هذوما سون دي اللي نسميهم انا لي باسان دو فالور، احواض القيمه. هما احواض متحركه ديناميك. وهذاك علاش احنا في لوجيسيالاتنا عندنا مشاكل، لان نفترضوا اللي لي لوجيسيال لي فالور هما كيف ولا نفترضوا اللي الفالور هي فالور تكنيك وما ناخذوش بعين الاعتبار لي فالور الاخرين. ومن بعد احنا نجوا للواقع ونلقوا الواقع هكا كل شيء يتكسر. الشيء اللي عملناه الكل يتكسر. هاكو تشوفوا لهنا تصويره نتاع ان تكنولوج نويي دوزان باسان دو فالور. معناها نحسوا رواحنا احنا لي تكنولوج كأننا ضايعين
جملة في الموضوع هذاك علاش في الفيديو الجاي جو في essayer de clarifier هاللي باسان دو فالور وكيفاش يتحركوا في الفيديو الجاي إن شاء الله.